ليلة عيد الميلاد غير عن كل الليالي، نفهم فيها معنى العيد. خبروني شو بيعني لكم الجمعة أو الهدايا. اختاروا جواب وخلي الدور ياخدكم على لحظتكم المفضلة بليلة عيد الميلاد. شو؟ يلا البسوا.